Hi guys، دخلكم في واحد اسمه جاد مفوت جول. قصدك مفوت جول؟ لك ايه هيدا شكله مثل الشامبينيون تبع ماريو. فوتنا جول مرتب اجا بعيونك. هيدا مضروب chérie. دي مش قدي، انا قبلت التحدي. دخلكم حدا شاف جاد؟ جاد؟ جادو؟ يا جاد؟ جادو؟ جاد؟ جاد بفتكر مخبى لانه قالوا له تعقل. لا لا. Please please فوت الجول فيي، يوم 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 يوم، please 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 ما تعمل فيي هيك، please طعميني طعميني. لا بدي حرقسك قبل. عن جد عم تحكي؟ كل مرة بتعبيه فيي ما بتصيب بين عيوني، دايما بضطر نظف ال lampadaire من وراك. خلص سيلو عني، ما بتعرف تعبيه مزبوط، حل عني please. انت بتعرف انه كل ما تقطيس هيك ببطل يزي، على بالي اعمل شي. بتعرف شو سكرنا لليوم؟ بدي اقول لك شي بس please حاج تمرغوا على وجهي. روح استعمل ايدك، فوت جول بحالك ومسح بالبرداية. العمى.